بزاف د الوليدات اللي كيسعلوا او يلا كيكونوا براو عاود بداو كيسعلوا. دكتور عماد، شنو اجمل واحسن ما جابت الطبيعه في هذا الباب ديال صحه الجهاز التنفسي ديال الاطفال ديالنا؟ اكيد، وكنعرفوا حتى الاطفال بالنسبه للمواد الطبيعيه خصنا نختاروا واحد المواد الطبيعيه اللي كتكون فيهم واحد النكهه خاصه واللي كيمكن يشربوها. وانا اعتمدت هنا على وصفه غناخذوا فيها رافع المناعه ووصفه اللي كترفع نسبه الاكسجين في الرئه. فهادو جوج ديال الحوايج كيساعدوا وليداتنا باش انهم يتخلصوا من هذاك المشكل اللي عندهم، لا في ضيق التنفس ولا كيخلي حتى داك بعض الوليدات اللي كيتصابوا مثلا انهم كتكون فيهم السعله كتكون خاويه، فكنعاونوا باش كيخرجوا هذوك داك النخام اللي كيكون ويتخلصوا من هذا المشكل هذا. فالوصفه بسيطه، غادي ناخذوا فيها مرد الدوش لا مارجولين اللي فيها ماده لا مارجولين اللي مهمه. غادي ناخذوا الزعتره، هنا الزعتره مهمه كذلك للاطفال بالنسبه لهذا المشكل هذا ديال ضيق التنفس. فماده التيمول راه كتدخل في التركيبه ديال المجموعه ديال لي سيرو اللي كيتخادوا ضد وهنا الزعتره ماشي الزعتر، لا الزعتره، والزعتر ما يعوض الزعتره، لا حيت هذاك كما قلنا الزعتر فيه لو كورفاكرول ولكن الزعتره فيها لو تيمول. التيمول ماده مهمه كمضاده للحساسيه، مضاده للفطريات، نعم. وكتعطينا واحد التنفس كبير. وغادي ناخذوا البابونج. اذا البابونج شنو كيدير؟ كيعطينا التهدئه، كيعطينا الراحه، كيخلي الجهاز العصبي كيرتاح، كيخلي حتى داك الجهاز التنفسي كيرتاح. فهاد التركيبه هذه غادي تكون ان شاء الله كما كنقولوا مضاده للسعال ورافعه للمناعه، وكتعطينا واحد الارتخاء للوليدات. مرد الدوش كناخذوا معلقه صغيره، الزعتره كناخذوا منها نص معلقه صغيره، ومعلقه صغيره ديال البابونج. هاد المكونات كاملين كنخلطوهم، كنديروهم في كاس كبير ديال الماء المغلى، ومن بعد هذا الكاس كبير كنقسموه على جوج. كنعطيو نص ديال وليداتنا نص ساعه بعد الفطور ونص ساعه بعد العشاء، وكنداوموا عليه مده ديال شهر فقط. هذا المشروب يتعطى للاطفال بارد او دافي؟ كما تعطى ماشي مشكل، يعني يا اما يكون سو فورم دو تيزان يشربوه سخون ولا يشربوه بارد كيفاش الوليدات بغاو. بغينا نزيدوا فيه شويه ديال العسل الحر كان احسن. الا بغاو مثلا بغاو محلى، وإلا قدوا عليه بحال هكاك فتا هو راه مزيان ماشي مشكل. عندنا اذا هذه الوصفه الاولى اللي هي عباره على مشروب على شكل تيزان اللي كيتعطى للاطفال. واش ضروري يدار في الثلاجه باش تحافظ عليه السيده؟ يدار في الثلاجه، غير هو هذا المشروب راه كيتخاد يعني في ذاك النهار ماشي مشكل، انه واخا يبقى على برا كنغطيو ولا نديرو في قريعه ولا نغطيو هذاك الكاس باش يختار. اذا هذا لمحاربه السعال عند الأطفال والوقاية منه. عندي نشوفوا أكيد وصفة ثانية لصحة الجهاز التنفسي عند الأطفال. أكيد، فصحة الجهاز التنفسي عند الأطفال يمكننا ناخذوا اللفت اللي كنهضروا عليه دائما نحكوه. هنا غادي نزيدوا ليه البيتا كاروتين. البيتا كاروتين غادي نزيدوا الجزر. فهنا كنحكوا واحد الخيزوة. إذا هذا غنديروا السيرو ديال اللفت والجزر. والجزر نعم. فالبيتا كاروتين كيرفع لنا من النسبه او كيرفع لنا من القوه ديال اللفت. اذا كنحكوها مزيان واحد اللفته متوسطه، كنحكوا عليها جزره، من الاحسن تكون بالقشور ديالها، وكنزيدوا عليها واحد معلقه صغيره ديال السكر كلاصي لان كيكون ساهل، ولا معلقه كبيره ديال العسل الحر اللي توفر عندنا في الدار. كنقليهم واحد شويه في المقله حتى كيتصهدوا، كيولي عندنا واحد الماده لزجه، ومن بعد كنعطيو للوليدات معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره في الليل، ونداوموا عليها مده ديال 15 يوم. فتا هي كتعاونهم باش يعني كيديجاجيو هذاك اللي كيكون عند المواد اللي كتكون عندهم لداخل، وكذلك كيرفع لهم من الاكسجين في الرئه ديالهم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.